بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نبدو في درس جديد تاع درس ال logiciel EPA SWMM، اللي هو logiciel تاع خاص بال assainissement. كما قلنا، logiciel EPANET خاص بال alimentation en eau potable، اما فيما يخص EPA SWMM هذا خاص بال assainissement تاع eaux usées، pluviales، et cetera، ديرو simulation تاعهم. باش نتحصلوا على ال logiciel هو télécharger gratuitement هنا من جوجل، تكتب غير EPA SWMM، ها ولا ال site. وكذلك كيما ال logiciel EPANET ما يسحقش stockage كبير ولا ها ولا دير download، يعني النسخة gratuite. نجو هنا، ال logiciel تاعنا هو تقريبا يتشابه مع ال logiciel تاع EPANET. عندنا هنايا في هاد la barre الاولى، la barre تاع اللي فيها هنايا مثل logiciel EPANET تقريبا. هادي صح file ولا اخر تاع باش t'enregistrer حاجة ولا، وهادي view. هذا جن normalement فيه غير النسخة باللغة الانجليزيه. هنا view، عندك تبغي toujours قبل ما تبدا نبدو الرسم تاعنا لازم نديرو ندخلو les données تاعنا اللي نسحقهم في الرسم. par exemple هنا view dimensions، عندك les coordonnées تاعك x و y تاع الرسم. عندنا هنايا صح هادو ما نخربوش فيهم. تجي هنايا projet، دير défaut. هنايا عند défaut هنا تقريبا نفس الشيء كيما ال EPANET. نجو نعطو ال ID تاع chaque زعما الموديل اللي نحطوه، par exemple les nœuds ولا. هنا يختلف عن البرنامج EPANET فيما يخص زيادة هنايا rain gauge، هادي معناتها station pluviométrie. وعندنا par exemple نعطوها ID، نسميها par exemple R. عندنا هنا sub catchment، معناتها le bassin versant، تبغي تسميها B ولا تبغي تسميها S. par exemple نسموها B باش تعرفوا بلي bassin. هادي jonction معناتها les nœuds تاعنا، par exemple تسميها N ولا تسميها J ولا نسموها N par exemple. هادي outfall هي عند la fin وين يكمل الخرجه تاع هاد l'eau pluviale، ولا par exemple نسموها O ولا c'est bon. هادو les conduites، عندنا par exemple نسحقو هادي conduite نسموها، c'est bon. هنا فيما يخص ال ID نروح عند sub catchment. عندنا هنايا هنا في chaque bassin versant ترسمه، دوك نتعلمو كيفاش نحطو. عندك هاد les données، هادي ال area زعما ال terrain تاعك هذاك تاع bassin. width هادي معناتها هادي بالمتر، معناتها la largeur تاع هاد ال bassin هذا. عندنا هادي slope هي معناتها la pente تاع في هذاك ال bassin. وعندك هنا imperv، هادي بال pourcentage، هادي معناتها la partie imperméable تاع في هاد ال bassin. وهادي ال n، هادي ال n معناتها le coefficient تاع هاد ال imperméable. وهادي PRV معناتها perméable، هادي imperméable، perméable، هادي يعني la différence. نجو هنايا عند les nœuds و les conduites. عندك هنايا ال max depth هي la hauteur maximum تاع les nœuds. وهذه invert، هذه généralement هي اللي نغيروها، هي la cote radiée، هي وين نديرو كيما نقولو l'altitude ولا حاجه. وهنايا عندك ال débit، هذا ال débit تاع débit، la coefficient، l'unité عفوا تاع ال débit تغيرها هنايا تبغي litre par seconde ولا. وعندنا c'est bon، هنايا ما عندنا ما نبدلو. هادي la largeur تاع conduite et cetera، c'est bon. قلنا هنا كنا في projet صح. هادي report زعما تشوف statut تاع ال dessin تاعك. normalement هنا ما يعطينا والو، no status report صح. عندنا هنايا les graphes تاعك، وهنايا tools هادي تروح عند map، نغيرو كذلك map. هنا غادي يظهر لنا طابلو كيما تاع EPANET كذلك. هادي sub catchment، هنا تبغي تختار كي يكون داير ال bassin versant تاعك صار لها كيما les hachures في ال AutoCAD. Soit ديرها solide، soit ديرها diagonale ولا clair. Par exemple هو في راه قاعد diagonale. Les nœuds نغيروهم la taille تاعهم باش يبانو لك في الرسم تاعك. 3 هادي عند les nœuds، les conduites كذلك. هنا نجو عند، صح، هادي ما نخرجوش فيها ال zoom et cetera. هنا نجو نكوشو هادو باش في الرسم كذلك يظهروا. تكوشي كاع على هادو toujours في الرسم تاعك، les nœuds، ال ID يبان، ال bassin versant، les nœuds، station تاع pluviométrie et cetera. هنا les symboles، صحا، flow arrow، هادي زعما اللي يبين لك الاتجاه تاع الماء mais راه يفوت. تبغي تقلع كاع، تبغي دير غير open يدير لك الاخر. هنا السهم يتغير، هادي filled ولا fancy غير في الرسم. وهادي background كيما على بالكم كاع تاع هاد الواجهة هادي، تبغي تتخيل la couleur راك باغي، c'est bon. يعني هادي فيما يخص هاد la barre. عندنا هاد الطابلو، هذا الطابلو يبين لك غير على هادو les conduites et cetera. Par exemple hydrologie فيها station تاع pluviométrie اللي هي هادي. عندنا هنا sub-catchment هي bassin versant اللي هي هادي. وهادو هيدروليك، هادو les nœuds، les conduites، يعني غير هنايا داروهم هنا. عندنا كذلك هاد ال time series زعما تاع par exemple عندك السوايع اللي صبت فيهم النو بالمليمتر، par exemple الساعة الاولى 1 2 3، دوك نتعلمو كيفاش نحطوهم. هنا عندنا تاع باش دير simulation تاعنا، تاع هنا هادو باش تونجستري و تامبريمي. هنا simulation تاعنا، هنا le profil en eau تاعنا، profil en eau اللي ب l'anglais اسمه profile plot. هذا كي في l'assainissement نسحقوه باش نشوفو ال profil en eau تاعنا من الماء كي راه يفوت، يجي على شكل طابلو. كاين اللي يديره بال Covadis، logiciel Covadis ثاني يمكننا من هذا ال profil en eau، هو ثاني نديرو به ال réseau تاعنا تاع assainissement، نشوفو ال profil en eau، profil à travers. نجو par exemple نرسمو رسم، نشوفو رسم عشوائي. Par exemple هادي station تاع ال pluviométrie نحطوها هنا كيما هاك. نجو par exemple نديرو bassin versant sub-catchment، ترسمها على شكل تبغي ديرها مستطيل ولا اي على حسب الرسم تاعك. قد ما تبلع هادي دير entrée، يشابه AutoCAD. بلعها هنا par exemple دير entrée، لاحظوا ظهر، انا سميته B في ال ID، ظهر B1. Par exemple نزيد واحد اخر هنايا، نديرها هاك ها، ولا تزيد دير entrée، كي تكمل دير entrée ولا ب la souris في la droite تاع la souris، c'est bon. ها par exemple سميت انا 1 2 B1 B2 ظهر. نجي هنا عند les nœuds، كليكي عند nœud، عندها رمز واحد، même في ال EPANET. Normalement شركة واحدة هي اللي دارت ال EPANET وال EPASWIM. EPASWIM معناتها Storm Water Management Model، هي SWMM. نجو نحطو هنا par exemple les nœuds تاعنا هنايا exemple، ونختموها هنايا بهادي outfall اللي قلت لك عند الخرجه، toujours تكمل بيها عند الماء تاعك وين يروح، معناتها exutoire. تجي نحطوها هنا par exemple، هي ديرها في la fin. نجو نرسمو هنا عندنا les pompes، عندنا les regards et cetera هادو في الرسم. نجو نكليكو على conduite، par exemple ندير من un numéro 1 2. هنا كي درنا هذيك تاع ال ID دخلنا les numéros، لاحظوا الرسم ولا منظم ال réseau تاعنا. Par exemple les nœuds 1، ال B bassin، les conduites C، ça dépend كي تبغي تسميهم. هنا نديرو هنايا par exemple هنا لهنا، هنا لهادي، هادي هنا لهنا، c'est bon. بعد ما كملنا ال réseau تاعنا ودرنا les bassins، تجي هنايا لازم تدخل les données تاعك. Par exemple نبدو هنايا بال bassin، تجي عند sub-catchment، عندك يظهر لك هذا الطابلو. هذه كما قلنا عليها تاع ال width، تاع la largeur، ال area، ال imperméable، دخلهم هنايا هاد les données تاعك. وهنا outlet، هذه عند الخرجه تاعك، كيما نقولوا وين يخرج هاد ال bassin، ديرها تربطها بال nœud تاعك. Par exemple هذا N1، نجي تكتب هنايا، تكتب N1. وندير entrée. لاحظوا ها ظهر خط هنايا par exemple bassin، وهنا كما قلنا هذه ال slope، قلنا la pente و la partie perméable، imperméable، les coefficients تاعها على حسب par exemple la cité اللي بغيت ديرها، ولا على حسب la ville اللي بغيت دير لها étude تاع هاد ال projet تاعك. تجي هنا لل B2، bassin versant 2 par exemple، هاني نديرها 1 3 1 3. لاحظوا ولا lié par مع le nœud numéro 3، c'est bon. هاني فيما يخص ال bassin. نجو عند le nœud، نكليكو على le nœud، كذلك ندخلو les données تاعها. هادي inverse، هادي ال cote radiée تاعها، par exemple ديرها 25 ولا على حسب les données تاعك. La hauteur maximum ثاني كذلك 10 ولا ça dépend على حسب الرسم تاعك. وهادي دخلها في le nœud numéro 2 و 3 كذلك، قاع دخلهم les données تاعهم. هنايا دخل les données. هادي inflow nœud، هنا تجي دير على حسب دخل تاع خاص بال eaux usées، دخل les données تاعك flow، هذا ال débit صح. نروح عند la conduite. Conduite هنا عندك كذلك la longueur، la rugosité كذلك، و عند الخرجة دخل les données كذلك تاعك، c'est bon. هذا هو فيما يخص البرنامج. عندنا كما قلنا هذه تاع rain، la station pluviométrie. نجو هنايا نعطيها اسم تاع ال série، series name، par exemple نسميها time T1، par exemple T1، خليها كيما هكا. نجو هنايا عند قد ما تكليكي عليها تجي تظهر لك هنا في الاسفل، دير هنايا plus، تروح تكليكي عند هذه plus، صح؟ واه ظهرنا هنايا. لا عفوا، تجي عند هنا time series وتجي دير هنايا plus. كي تجي دير هنايا plus، تجي تدخل les données تاعك، كل وقت و la value تاع la valeur تاعك تاع بالمليمتر. Par exemple لو عند time 0، ال 1، 2، 3، 4 exemple، تجي تدخل شحال كان عندك هنايا la valeur تاعك. Par exemple كان عندك في الوقت 0 0، عند ال time 1 par exemple 0.1 مليمتر، هنا par exemple 0.5، 1، على حسب المنطقة تاعك. ايوا دير OK. هنا ما دخلتش، قال لك ما دخلتش ال time تاعه اللي كنا دايرينه في station، سميناه T1. تجي هنا تسميه T1، voilà، دير OK، c'est bon. هذا هو الرسم تاعك، هذا غير رسم عشوائي. انت كي يكون عندك ville تقد même تجيب l'avantage تاع هذا ال SWMM، تقد même تجيب من Google Earth رسم تاع ville، تحطها هنا direct carrément وترسم فوقها. يعني تجي هنايا file، open، ايوا تجيب الرسم اللي تكون داير la capture d'écran ولا et cetera وتحطها هنا وترسم فوقها les nœuds تاوعك، les conduites. هذا فيما يخص الاخر. حاجة واحدة اخرى صح، حنا قلنا ال projet الاخر. كي تكمل هذا عندك دير هنا، انا ندير رسم عشوائي، normalement ما يخرج الناس صح. بعد ما دير simulation تاعك run، هنا كل خرج لنا faux عندنا، خاطر ما دخلش les données نيشان، ويخبرك les erreurs تاعك numéro 1 et 2 et cetera، اللي تكون دخل les données نيشان. بعد ما دير les données ويخرج لك ال simulation تاعك، تجي هنايا تشوف ال profil nœud تاعك يخرج لك على شكل طابلو، تسمي les nœuds تاعك، start nœud par exemple، تكليكي على ال nœud هذا ودير ajouter، اي ودير OK، يظهر لك على هنا مانيش مدخل، مانيش داير les données نيشان صح. المهم دخل les nœuds تاعك و les conduites، لا عفوا، دخل nœud numéro 1 في الدخلة، وهنا end تروح عند الخرجه في la fin تزيد هذا، ايوا دير OK باش يظهر لك ال profil en. هادي عقلوا عليها، دير هنايا start node باش يبدا ال nœud تاعك الماء، وهنا end عند la fin تاعك، دخلهم هنايا ودير OK. انا ما عنديش résultat باش خاطر عندي faux، ما درتش ال simulation تاعي نيشان، لك projet نيشان، هي باش يظهر لك le profil en eau تاعك، c'est bon. هذا هو فيما يخص البرنامج. نتوقفوا هنا، والدرس القادم ان شاء الله نديرو projet صغير، تمرين صغير. ونشوفوا les résultats تاعنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.